السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، وهذا تقريبا نقول هو آخر فيديو في السلسلة ديال لي زيكزيرسيس ديال لي بيبتيد. آخر اكزرسيس برمجتو في هاد السلسلة هادي اللي هو اكزرسيس رقم 15. ونبداو على بركة الله. قالك l'analyse d'un peptide X dans les résultats suivants. قالك la méthode d'Edman et de Sanger ne permettent pas l'obtention d'un PTH acide aminé d'un DNP acide aminé. هنا شنو نقدرو نستنتجو؟ قالك ملي كنطبقو لا ميثود لا ديغاداسيون d'Edman ولا de Sanger ne permettent pas l'obtention ديال un acide aminé. اللي نستنتجوه هادو بعدا ادمان شنو كيديرو ادمان وسانجر ما كي ديتيرمينيو لاسيد اميني انترمينال. دونك بويسكو ملي كنطبقو ما كيعطيناش ان اسيد اميني، دونك هنا نستنتجو بان ما كاينش اسيد اميني سي تيرمينال ولا ان تيرمينال اللي غيعطيونا. دونك اللي نستنتجو هو ان لو بيبتيد الي سيكليك، بويسكو كنطبقو عليه كنديرو له لونزيم بلوتو كنديرو له لا موليكول شيميك وما كتعطيناش ان برودوي في الاخر. دونك اوتوماتيكمون راه الي سيكليك. دونك هذا هو الاستنتاج الاول. دونك بيبتيد الي سيكليك l'hydrolyse trypsique de X donne deux peptides A et B. دونك عندنا هذا هو لو بيبتيد ديالنا. قالك درنا لو تريبسين عطانا دو بيبتيد. نشوفو شحال دونك الى قطع التريبسين في البلاصه الاولى شحال يعطينا. دونك الى قطع البيبتيد غير غادي يتفتح ويعطينا اون شين. دونك ما عطاناش هنايا دو. دونك وإلا قطع دو فوا غادي يعطينا ها هو الفراغمون الاول ها هو الفراغمون الثاني. قالك دونك ليدروليز دو اكس دون دو بيبتيد ا اي بي. دونك التريبسين قطعت جوج مرات، والتريبسين كما عارفين كتقطع سوا وحده الليزين سوا الارجينين. l'hydrolyse totale du peptide A donne valine, arginine, 2 glycine et leucine. donc نعتبر ان هذا هو A وهذا هو B. le peptide A درنا له l'hydrolyse totale par HCl c'est fois normal وعطانا الفالين ارجينين جوج الجليسين واللوسين. دونك شنو نستنتجو؟ بلي 1 2 3 1 2 3 4 5. دونك عندنا الارجينين في الكوتي سي تيرمينال ديال لو بيبتيد A. باش انا يمكن تقطعو 4 لي زاسيد اميني الاخرين كاينين هنايا. l'hydrolyse totale du peptide B عطاتنا l'acide aspartique, lysine et thréonine. donc B عاوتاني peptide B درنالو HCl سي فوا نورمال عطانا l'acide aspartique, lysine و thréonine. دونك كنستنتجو
باللي كاين عندنا لاسيد اميني الاول الثاني وعندنا الليزين في الطرف كوتي سي كوتي ان. دونك غنكملو الشرح ديالنا، نكملو بلوتو ليكزيرسيس. قالك la méthode d'Edman utilisée sur A et B a permis de libérer successivement valine puis leucine pour A et acide aspartique puis thréonine pour B. Donc درنا لهم méthode d'Edman. Edman كديتيرميني l'acide amine interminable. Donc بالنسبة ل A عطاتنا valine puis leucine. Donc نسميتو peptide A عندنا فالين تبعو اللوسين، فالين تبعو اللوسين وعندنا جوج لي زاسيد اميني بوي كاين لارجينين. دونك عندنا ها الفالين ها اللوسين ها لارجينين وبقاو لنا جوج لي غليسين. دونك اوتوماتيكمون هادو غيكونو دي غليسين ليسين ليسين. وفي الحالة ديال بيبتيد بي عطاتنا لاسيد اسبارتيك بوي تريونين. دونك اس بي تريونين وديجا عارفين ليزين كاين هنايا. نكملو دونك لا ديرني. دابا عرفنا لا ستركتور ديالهم، دابا نعرفو غير كيفاش ملاقين، واش هذا هو الاول ولا هذا هو الاول. قالك باغ une étude en UV à 280 des peptides X, A et B révèle une absorption pour X et B seulement. X et B seulement. X et B. Donnez la séquence du peptide X. Donc عندنا جوج احتمالات هنايا في لا سيكونس ديال بي. بعدا هاد لانفورماسيون سنجمنا باللي راه اكس و بي هما اللي فيهم اسيد امينو اروماتيك، ونيت فعلا داكشي اللي كنشوفو بيبتيد ا بيبتيد بي هو اللي فيه اسيد امينو اروماتيك، هو اكس اللي فيهم بجوج. دونك يكون اكس اللي جمعهم بجوج تا هو يكون فيه يعطينا ابسوربسيون 280. دابا بقاتنا لا سيكونس يكون جوج احتمالات، سوا نبداو ب ا عاد بي. دونك عندنا فالين لوسين غليسين ارجينين اسيد اسبارتيك تريونين الليزين، سوا العكس. وبالطبع هادو راه سيكليك، يعني الفالين لاصق مع الليزين، سينو غتكون لاسيد اسبارتيك تريونين الليزين عاد الفالين لوسين غليسين ارجينين، والارجينين لاصق مع لاسيد اسبارتيك. ولا جيتو تشوفو راه نفسها غنطيحو فيها نفسها، حيت انت الا جينا نشوفو لا ستركتور. دونك عندنا غليسين ارجينين اسيد اسبارتيك، غليسين ارجينين اسيد اسبارتيك تريون، حيت سيكليك يعني كيم سوا هادي راه لا ميم شوز. دونك راه هادي هي هادي. دونك هادي هي لا ستركتور ديال البيبتيد ديالنا، الى ان بيبتيد سيكليك. ونتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الاكزرسيس. كما قلت لكم يكون اخر اكزرسيس في هذه السيري، اخر اكزرسيس بروغرامي، سوف كانوا عندكم دي زيكزرسيس اللي تقدروا تصيفطوهم ليا، باغ اكزومبل دي طرافو ديريجي ولا دي زيكزامبل قدام ديال لا فاك ديالكم، نحاولوا نخدموهم ان شاء الله في دي فيديو.
surtout إلا كان عندكم des exercices en relation avec le chromatographie d'exclusion ou le chromatographie d'affinité إلا نقدروا تاهما نخدموا عليهم، حيت ما لقيتش des exercices اللي نخدم عليهم. دونك إلا كان عندكم دي travaux dirigés نقدروا نستعنوا بهم، نحاولوا نلقاو لهم لا سوليسيون، راه مرحب به. يعني صيفطوا لي على الايميل ولا في لاباج فيسبوك، وان شاء الله نحاولوا نحلوه. ولا هنا كنشكركم بزاف، كنشكركم بزاف زعما الا تابعتوني بصبر، حيت راني كنطول في لي فيديوهات الاخرين سورتو هادو ديال لي زيكزيرسيس، وراه ماشي بخاطر. يعني راه كما قلت لكم كنخدم لي زيكزيرسيس معكم لاول مره، كنكون شايفهم لاول مره زعما، وكنخدمهم يعني بحال اللي كنخدمهم لايف. والى هنا تنتهي الحلقه، ونتلاقى ان شاء الله في الفيديو المقبل اللي ان شاء الله غادي نبداو الكور ديال لي غليسيد، ونكملوا السلسله، نرجعوا بلوتو للسلسله ديال لي كور عاوتاني شويه وبارتي تيوريك. وكما ديما كنتمنى لكم التوفيق. تحياتي.